من نيتك. ايوا what's up فيديو جديد. على بالي يوميكم تضلوا تدوروا في التيك توك وشايفين كاع les vidéos تاع سيدي ربي، ولكن نتحداك تكون شايف هادو les vidéos. فلفله حمراء. كيديروا تسميتو داك كاسكروت اللي متني تاكوس، كان تاكوس. تسمى الطاكوس كاسكروت المتني والمحاجب، تسمى portefeuille تاع المرقه، الكاطو تاع ال carrelage، كسرة حلوه، الشامبوا تاع الفم، بوماده تاع السلاطه، طمينه اللي تدوخ، l'arbitre تاع البحر، وتشبيهات اخرى. تتعدد الاسماء والبنه واحده. يبون يسوون مشاكل، اذا اردتهم لازم يسكرون البيبان. ريايل ما صار كلمة 10 على 1. هذا طقوه. لا، ماكو ريال. هذا طقوه. ماكو معاق. ريال. معاق طاقينه. شنو ما انت؟ لحظة. طق، اسكت، معاق طاقينه. صاحبه راح رصاصات طائشه غير باش يبين باللي les supporters الاخرين شينين. انا عارف صلاح. اسكت. انت معوق، لعب ال rôle واسكت. اسكت. كون جاو العرب يضحوا على الدين كيما راهم يضحوا على البالون كنا قاضبينها بالمسيك. صلوا على لا اله الا الله، صلوا على خذ لفه، خذ لفه، تعال تعال. فكان عيني نضحك، فكرني في واحد الكهل لو البارح جاك شغل جا بيحكي لنا زعما باللي واحد المراة شابه زعما ايه في الجمال، قالنا شوفوا عندها واحد الزين تقول تا خالقها ربي. dédicace تحت خويا تموت عليه شغل ويعطيه. هنا اللي تجي لقطه هنايا، هذه اللقطة هذه. قطعي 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 قطعي. عليها. هيا مشي حمار هذا الحيوان هذا. كون جا ولدي هذا ياكل من عندي المخبط قد ما يخصني دراهم. بصح normal، هذا مريول مرفوع عليه القلم. لصالح عودة النظام الشرعي المنتخب. حرية التعبير عند العرب. Moi je dis حقرة حقرة. أن تصبح في المستقبل؟ دكتور. أحمد. خبز يابس. ممكن ماشي ماكش طالب المحال. هل رسميا دكتور ولا يعني باقي السنة هذه؟ دكتور، اسال اي سؤال. اي سؤال؟ اي طيب. شيء يعني. اذا قمت الصباح احس في الم في ظهري، وش المشكلة او وش الحل؟ لا تقوم الصباح. ما تنوض الصباح، نوض العصر. اباك هذاك صاري له كي واحد الطبيب انا نعرفه يشافي كاع الامراض برصاصه واحدة للراس. عندنا ديك بعض بيضة فوق السور اللي بيننا وبين بيت جيراننا، البيضة هذه لنا ولا لبيت جيراننا؟ البيض ما يديك. البيض. هذا انا نقول لك هذا l'intelligence تاعه كاع وظفه بيحل اللغز، تسمى شغل ما بقالاش الرصيد بيكون جملة مفيده. أنا نهدر من القلب parce que أنا نحب ولاد بلادي من الآخر عليك. أنا نموت على ولاد بلادي، نحب ولاد بلادي. الله غالب يا أخوان، روحانية. روحانية. اسكت أنت يا تدخل في روحك. والله هاي هاد الجزائريين ما تفهمهمش. تحوشتا. خطره اصحاب خطره كلاب. اذا ابونا واحد فحنا ايش؟ هني. يا ماهيش اجابه خاطئه ولكنها ماهيش الاجابة الصحيحة. اذا ابونا واحد حنا اثنين. اخوان، يعني فيها اخوان من جهة ليش؟ من جهة ليش؟ اليسرى. هو يقول لك العشاء الزين يبان من العصر، هذا التكوين المهني من دروك. السؤال ديال اليوم لالا هو شنو هما أركان الإسلام؟ أركان الإسلام وهي الفطور يكون عادي. خاوتي هاد الشوابين غير طرشوا بينات كاش من نهار انت شفت شي بانيه تعرف تصلي؟ I mean شفت عمي عمر كي يصلي؟ هذا صلاة الزوج غير ممكن، يلزم 5 3 7. عمي عمر داير في بالو باللي ربي الواحد الاحد. يتم دائما الواحد ربي سبحانه وتعالى. تما الركعات كاع اللي يكونوا فردي شغل تمر، وخاصك تروح عند شي باني ولا شي بانيه توري لهم كيش يصلوا، تقول لك ربي يعرف مسعوده، مسعوده تعرف ربي. شو اسمك؟ ميهاف. طيب مهاف، ايش تبغى تصيري اذا كبرتي؟ اسكريم. مليح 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 خير من خبز يابس. الحب بعد الزواج؟ اكيد في حب بعد الزواج، والحب الحقيقي بيجي بعد الزواج، بس اهم شيء ان مرت الواحد ما تحب. هو مانيش معاك في هذه. يقول العظماء. اللي متزوج ويقعد يتبع نسابك يبان لي جايح retour d'âge. بكل صراحة إذا كاش نهار كذبت على الزوجة. كذبت، تزوجت عليها وهي حيه، مات الله يرحمها. زوجت عليها 3 سنين باش مرقت. واو، شو هذه المعلومة الرجال غادي تبغوني عليها. النساء غادي تكرهوني عليها، ولكن الحق يقال. حلال عليك تزوج على مرتك في السر، شو ما تحلبهاش حتى قال أوب ما احلى ان نعيش في سقف واحد. هل صحيح أنه الكسل ينتقل بالوراثة من الأب لأبنائه؟ ينتقل. وش بيه وليدك؟ كسلان شويه. تسالي كسل. بصح ماشي كسلان انا، يعني فاهمه. كيفاش قلت لي المعلومة صحيحة؟ لا. لا يا ودي coupez، عاود تقسيم. هي الكسل بالك ماكش كسول، بصح الغباء هذيك مانيش عارف. اخذوا لها تليفونها لديما، اخذوا لها تليفونها لديما، اخذوا لها على الفيسبوك live. احكي احكي، قولي لهم بدي تليفوني، اخذوا لها تليفوني. يا عيب الشو. And he was quick with it. عطوني تليفوني ومعاي، وماشي بعيد، ماشي بعيد، هو اللي خون التليفون. بصح التليفون كان في يدها. لا. الحب ما هذا مع لا ماشي بالون، هذا ما معنى الحب؟ لا ماني. الجزائري ما يعرفش الحب اصلا، عندنا عيب وإلا استعملتها في اي موضع اخر مع غير الام. زعما قال انا نبغي ما ابوك، زعما اللي هو باباك، ما تقدش تقول له نبغي. jamais انا شفت واحد داير ال moustache يقول لولده نبغي. impossible، impossible. شغل الراجل الجزائري ما يبغيش يبين روحه حنين. par exemple تا صاحبك كنت توحشه، ما تقدش تقول له توحشتك. même كنت تقول له توحشتك يدوسوس لك، يقعد يدير لك شغل كيف توحشني. بصح كنت تقول له توحشتك الكلب والله توحشتك الشماتة ماكش تبان، اقعد تجي طبيعية، راك فاهم. بصح كنت تقول لها توحشتك وحدها، شغل حنا anti عاطفة. انت تحب؟ واه. وش تحب؟ وش تحب؟ طبيعة. طبيعة. انت وش تحب؟ ها طبيعة. واه. هذه normal، هذه ما تنقصش من الرجوله كي تقول زعما انا نبغي الطبيعه. هذه باينه راه حافظها من الابتدائي. زين، من غير الطبيعة ماذا تحب؟ الحيوان. هضر معاه، هضر معاه، الا هو. تاع واش من حيوان تحب؟ المفترس. ومفترس مع عباك ما يقدرش يقول حيوان اليف parce que تبان طري. مفترس. وغادي نحكوا على واحد السيدة هومي رايح في الحلويات. لاموريون هاد ال marsupilami بان في التيك توك بالشطيح والرديح والمضامات و les lives مع عشيرة الحلويات، ومتأكد دا هومي باللي يتهلوس لها ويدير live parce que الصوالح اللي يديرهم bizarre. خانز وتحسها محروم، شو عطشان مسكين. تغزلي بيا، تغزلي بيا، لا تغزلي. والدراهم تاع التكبيس والرقص يبرح بيهم في الملاهي. تحير شكون اللي رباها هومي وهاد الصوالح وهاد التباهلي كاع باش يجيب ال top 1. وبالنسبه اللي ما يعرفش معناتها ال top 1، شغل افضل طلاب. اي الا كبرت ترشق. ها الفيديو.